قصيدة بعنوان قالت سأحفظ شعركم بفؤادي، شعر الدكتور بسيم عبد العظيم عبد القادر. قالت سأحفظ شعركم في خزنتي يا سيدي وأصونه بفؤادي، في القلب أحفظه وفي عيني أنا سأظل أمنحكم صفاء ودادي. يا وردة الأحساء فاح عبيرها فتعطرت أرجاء هذا الوادي، وتعانق النيل العظيم مع الحسى فتهامسا وتلامسا بسهادي. يا شمس أحساء المعالي أشرقت جادت بأنوار على الوراد، ستظل مصر على المدى أنشودة بفم الزمان لذيذة الإنشاد، ستظل حضنا دافئا لأحبة تسخو لهم بالحب والإسعاد، وتضيء درب السالكين إلى الهدى بالعلم والإيمان والإرشاد. قال المعري من قديم حكمة مصر وأحساء على ميعاد، أيقنت في صدق المعري حينما أحببت أحسائي كحب بلادي. عقد مضى من خير عمري خلته يوما لطيب إقامتي ومهادي، كنت العزيز على الدوام بواحة طاب النخيل بها وعطر الكادي، أديت فيها واجبي ومنحتها حبي وشعرا جاد فيه مدادي، جادت علي به عذوق نخيلها وأصالة الأخلاق في الأولاد. كم ألهمتني الغيد فيك قصائدا خلدنني بحواضر وبوادي، وحفظن شعري فانتشيت مغردا رغم الوشاة وكثرة الحساد. يا غادة الأحساء حسبك أنني سأصون عهدك رغم طول بعادي. الأحساء الأربعاء 8/7/1430 1/7/2009 ميلادية. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.